14 و200. في 1400، الله يبارك. 14 و200، وهذاك خو. نعمه، والله نعمه، الحمد لله يا رب. الناس قاعد تحيد ان شاء الله، بربي ان شاء الله اللي يشراها، بربي ان شاء الله. اليوم الماء راه متواضع، راه مليح، الناس هاي تشريها، هاي تخرج عليها. حنا اللي خلينا. ماهوش غالي بزاف، ماهوش غالي، عطاو له 14 قال. 14 و200. هذا بسمانه قبل العباد شحال كان يدير؟ هذا كان يدير 17، هذا 16 ونص. الرخيص راه مثلا كاين تاع 8 ملايين، رخيص تاع 8 7 كاين. تابع قبل 10 ايام كاين تاع 8 ما كانش، كانت العيادة من 12 وطلع. الصغير كاع لغوي يدير 12 مليون، ودوكا راهي مليحه، هي مليحة و normal. حنا ما نخلو عبني فتربحنا كل عام مبارك وتربح. هذا حنا نكذب عليك من الاخر، حنا commerçants نلقطوا نقشروا شوية الموال نتحديه. هذا لو شوفي يبيعوا لي باك ويشوف فيا اللي باع لي جملة ما باعليش بهذه السومه، ما طاينها لي. اشتري 14 و200 طوال، انا والله ما خلص جملة هكذا، والله ما خلص جملة، اني نحلف. normalement هذو صراحة يعني كل نهار بارك. المهم يعيدوا كاع يفرحوا وحنا.